احنا لغايه دلوقتي ما زلنا الاوبجكتيف فانكشن بتاعنا هو المين سكويرد ايرور، رغم ان احنا قلنا انه الاوتبوت ممكن ما يبقاش او مش هو ده الاوبجكتيف اللي احنا عايزينه، ولكن لغايه دلوقتي الديريفيشنز كلها اللي احنا بنعملها قايمه على ان الاوبجكتيف فانكشن هي المين سكويرد ايرور. طيب تعالوا نفكر، هل ده جود اوبجكتيف تو يوز؟ بخلاف انه مش هيؤدي ان احنا يبقى عندنا سنجل سوليوشن زي ما شفنا. هو it's a good objective for regression problems. هو لو احنا بنعمل maximum likelihood estimation، فانا قادر ان انا اطلع probability density function ما بين الاكس والواي، وقادر ان انا احصل على single solution وما فيهوش مشكله. في حاله الكلاسيفيكيشن بروبلم، لو انا بعمل باينري كلاسيفيكيشن، مازال الاوبجكتيف فانكشن دي كويسه. قدرنا ان احنا نحل المشكله ان احنا عملنا نيوميريكال سوليوشن او iterative سوليوشن باستخدام الجريدينت ديسنت، وبنقدر نحصل على ديسيجن باوندري سكسسفولي ومفيش فيه مشكله. طيب المشكله هتبتدي تظهر لو زودنا عدد الكلاسز عن 2 كلاسز. احنا في الباينري كيس كان عندنا 2 كلاسز، ف اللينير ريجريشن ممكن نقلبه لحاجه اسمها لوجيستيك ريجريشن، اللي هو اكننا بدل ما كان عندنا لينير اكتيفيشن فانكشن، لا احنا حطينا سيجمويد اكتيفيشن فانكشن. وبالتالي في الحاله دي الاثنين ايكويفالنت، او بمعنى انه هنقدر نحصل على ديسيجن باوندري في الحالتين ومفيش مشكله. في حاله المالتي كلاس هيظهر عندنا مشكله، هي انه المين سكويرد ايرور اوبجكتيف مش هيخلينا نقدر نميز ما بين الديسيجن باوندريز وبعضها. في المالتي كلاس انا عايز many decision boundaries، وبالتالي لكل واحد او لكل كلاس انا هحط نيورون في الاوتبوت بيمثل ايه الكلاس ده. لو انا هعمل MSE اوبجكتيف مفيش اي جارانتي، مفيش اي ضمان انه نيورون واحد بس من الاوتبوت هو اللي هيفاير والباقيين بزيروز، لان هو ده الديزايرد، هو ده اللي انا عايزه. انا عايز واحد بس هو اللي يبقى ب1 والباقيين بزيرو عشان اقدر ان انا اخد ديسيجن بيزد على كده. لو ده ما حصلش و2 نيورونز فايروا مع بعض، فبالتالي هيحصل كونفيوجن ومش هبقى قادر اميز ما بين الكلاسز وبعضها. كمان لما جينا نعمل الماكسيمم لايكليهود استيميشن، لقينا انه المين سكويرد ايرور ممكن ان هو يجيب لي probability density function p of y given x، واللي عملنا لها assumption انها Gaussian distribution. في حاله المالتي كلاس الاسامبشن ده مش فاليد، وبالتالي لو عملنا MSE اوبجكتيف ما عادش عندنا probability distribution على الاوتبوت. طب انا ليه عايز probability distribution على الاوتبوت؟ لانه غالبا في الماشين ليرنينج بروبلمز انا ببقى محتاج ان انا اعمل او احصل على مش بس كلاسيفيكيشن، انا عايز سكور او نمبر يعبر لي عن البروبابيلتي انه الاوتبوت جاي من الكلاس ده، مش اي واحد تاني. ده مش هقدر احصل عليه باستخدام المي سكويرد ايرور اوبجكتيف فانكشن، لانه الاسامبشنز بتاعت انه الاوتبوت هو نويزي فيرجن من الانبوت از انفاليد، وبالتالي البروبابيلتي دنسيتي فانكشن اللي كنا عاملينها اسامبشن از انفاليد. زائد ان انا مفيش اي رابط ما بين النيورونز وبعضها، مفيش اي حاجه تحكم انه سنجل نيورون هو اللي هيفاير والباقيين لا. طيب نعمل ايه؟ هنلجأ للسوفت ماكس اوبجكتيف.